كنت على بالي بلي انت ماشي حقوديه. اذا سماح كان عنده بنته ما تكوني غير انت. تقدرش تعرف شحال نحس بالراحة. لكن سمعت على البحر هي كي خليتك مريحه كاع هكذا. نسيم لو قدامي هو لو محسني بالراحة والامان. شوفي امل، الوالدين مهما يديروا قعدوا في عينينا ديما كبار، ماشي احنا اللي نخيروهم. لو كان جينا احنا اللي نخيروا والدينا ما يصرالناش واش صرا معايا. mais يديروا واش يديروا يقعدوا والدينا. قلت لك ما تغلقيش روحك يا مدام. كيفاش حبيتيني ما نتقلقش؟ كيفاش وانا راني شاربه المرار، راني قريب ندخل في زنقه الهبال. ما قتلتوش، انا ما قتلتوش. راهم وعدوني باش يفتحوا الملف من جديد ورانا نستناو في النتيجة. دائما تقولوا لي هكذا، كسرت شرع زوج خطرات وما كان حتى نتيجة. اللي قتلاتو راهي برا الدور كيما تحب، وانا 7 سنين وراني هنا وما على باليش الوقتاش. هاد المرة بربي تكون النتيجة في صالحكم. عندي شي حوايج نقولهم في المحاكمة. إما راني خايف عليك. وحيد، أمل محامية أختك أختك أختك. وكان عرفت والله ما نوريها عليك. الطفلة دارت فينا خير، عشات أختي. هدرت مع راجلها وريت له كامل الوثائق. وثائق؟ إيه وحيد، أمل بنتي بنتي. أختي يما فهميني غير بالعقل، هاي تخلطت لي كاع. واحد في الاول ما كنتش حابة نقول لك، كنت خايفة عليك، بصح من بعد ما قدرتش نخبي اكثر من هكذا. انا ام. صح احكي. الحمد لله كي قلبها حن على باباها. بالسيف. قلت لها على يماها. راني معني لها غير بالعقل. شنو تبان لي بدات تتقبل لي. امال تليفونك. ها سمعتوني جاية. شكرا. شكون؟ باهي شوف انت. اسمحوا لي. اسمح. الو oui، مساء الخير مدام. الحمد لله الحمد لله. سؤال عليك. شكون قال لك؟ خرجتني في الدار. merci madame، يعطيك الصحة. بسلامة. المرة هادي من نهار رافعت على وليدها وهي تجي عندي البيرو. هذيك تاع القروط؟ هي بدات الخطرة مسكينة جابت لي زربية. مليح. أمال. أنا. أمال الله يسجيك، معليش تعيطي دقيقة باك ليما. عيطت لها من قبل. لا لا جلاتها باش ما يبردش ما توصل. علاه؟ يعيشك. ايه واش راك دير؟ لا دوك نفهمك، راني ندير ال numéro تاع خوها وشنو ما حبيتش نقولها ليها، فهمتني بابا؟ هاي جاية. كاش خبر مع la police؟ خلينا لهم numéro تاع نسيم كاش ما يبان ما يعيطوا له. سمحوا لي. وينك رايح دوك يبرد لاتاي؟ ما طوش دوك نجي. بصح حتى وين قلت لي يبرد؟ اني جاي اني جاي. ان شاء الله كاش خبر يفرح غدوه من la police. ان شاء الله يا ربي، فمك ربي. بصحتك. كي سمعت صوتها دوك نقدر نرقد. انا مازال ما نرقدش، مازال ما رانيش مآمن، خايف لو كان تكون غلطه. قلب الام ما يغلطش يا وليدي، ارقد ومهني. الو، شكون؟ صح، لا باس، دوك نجوزها لك. شكون؟ الو، مساء الخير وليدي. الحمد لله لا باس، الحمد لله. ايه خير الخير. غدوة. ايه معليه، ايه ما كاش مشكل. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة وربي يعطيك ما تمنى يا وليدي. بسلامة. وترك امنتني. واش قالك؟ قال لي راح يجيبها غدوة. وين؟ أنا في الدار. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. غدوة ما نروحش الخدمة. لا لا تروح تخدم، هي تجي العشية. حقا ما تنساش تخلي لي ال portable ديالك هكذا باش نوري لهم الطريق والعنوان. صح، ماشي مشكل. الحمد لله، الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم. حبيت نتكلم مع l'officier تاعكم. شكون نقول له؟ قول له واحد شعبي يحب يهضر معك. اعطيني الوثائق تاعك. ما عنديش. واسمك؟ مراد العزيزي. تفضل استنى لهيك. صح. حضارات، كاين واحد حاب يتكلم معاك. لا لا ماشي معاك انت بالذات، مع l'officier مراد العزيزي. مراد العزيزي؟ راك متأكد؟ ايه صح، جيبو دوك. صح. سلم نفسه. ايه خف روحك، أني نستنى فيك في البيرو. يلا. صح. اتفضل، officier يستنى فيك. اتفضل. حضارات، تفضل. على سلامتك سي مراد، تفضل اقعد. تسمى على بالك كنا نحوسو عليك؟ لا لا ما على باليش، ما كنتش عارف. ولا سحقيتو في سيما؟ حبيت نبلغ الجماعة تبيع la drogue وانا كنت واحد منهم، وكي حبست حبوا يقتلوني. وحطوك في الغمار تاع الطوموبيل ورماوك من الجبل هكذا. يعني راكم عارفين كلش؟ من المعلوم نعرفوا كلش. الشرطة ما يخفى عليها حتى شيء. وزيد الجماعة تاعك كان عليهم القبض بكل. الحمد لله. بصح حبيت نسقسيك سؤال توفيق، واش تعرف عليه؟ توفيق يبان لي غامض، وحق تاع ربي ما داش حاجة ماشي مليحة. تفضل. السلام عليكم. عطارات. واش سي مراد؟ راهم هضر عليك غير الخير. معلوم يهضر فيا في الخير. انا ومراد كنا صحاب ولا لا؟ حمدان حمدان، المهم تاع هذا الراجل قد ما راه يكبر ودني راهم يتغلقوا. شنو هاد العياط؟ مقبل وانا نعيط لك وانت ما سمعتش. انا العيطه الاولى سمعتك، قلت لك اني جاي، انت اللي ما تسمعيش. يا إيه مال انا اللي راني نكبر. انا ما قلتهاش. انا على كل حال نصيب روحي صغير. انت لسانك. نقدم معاك، ما نحبش الطومه تاعي كي تزعف. هيا واش تحبي؟ هاك نسيتني واش راني حابة. ايه ما تقولي ليش نروح نشري. الله يفكرك في الشهادة يا حمدان، عليها اللي نحوس. روح شري لي شوية لحم كفت باش نديرو شوية نتاع بوراك. علاش رانا في رمضان، كيما ناكلو شوية من البوراك واش راح يصرى؟ حمدان البارح مسكينه امل الشهادة، اليوم حبيت نديره لها. يا فطومه علاش ما تقوليش مرة واحدة نشري كلش؟ يا حمدان مليحة لك المشية. انت تاني لسانك طوال. ما تزعفيش، انا ماذا بيا كي تمشي معايا بحدايا. هاني جاي. حمدان يا حمدان. بلاصة هادي شحال شابة، كان خدرنا programme من قبل. أنا بالعاني جبتك لهنا، بعيد على la ville الغاشي العياط. نحن الإنسان يجي خطرة يخطف رجله خطرة في زمان، يجي يريح moralement psychologiquement. ما فهمتش، راك دير les examens psychologiques؟ ما كاينش بعيدة، فأنا à mon petit niveau me permets خديري فيها confiance. صح. On va faire un petit exercice. هكذا. أنا على بالي les derniers temps هادوما جوزتي dépression ضغوطات. بل حنا نبروفيتيو l'occasion. واش ديري؟ تجي لهنايا. قبل هاد l'horizon هدايا. من هنايا تخرجي تعيطي كاع وكلش. نعيط؟ والله راني sérieux، عيطي عيطي خرجي كلش. soulager روحك، tu fais le vide. كيفاش نعيط؟ non اكثر من هكذا. بدي تعيطي تعيطي كاع وكلش. نعيط. شيش؟ نعيط نعيط. تعيطي يا تعيطي. كل عليك. يا اخي ما كان حتى واحد، ها ما شو واحد، انا غير انا راسي وراسك. اروحي. شوفي روحي لهيك. ايوا. هنا. تماك. Prends un souffle. Horizon. وعيطي soulager vider كلش. نعيط fort. كاع وكلش. كاع وكلش. روحي نتكل عليك. Voilà. حتى روحي la voix من بعد. علاش مبحاحه ماشي بالعناد. عيطي. Ça va شوية. زيدي. معليش معليش. زيدي اكثر من هكذا. C'est bon. تسمع l'écho هناوي. برافو، استعرب بك. والله فرحتيني. ماشي مليح هكذا؟ Oui ça fait du bien. ريحتي؟ ريحت. مليحة. مليحة، ما حتى les dossiers ملمومين فوق البيرو يستناو فيا. ملاح. والمراة اللي عطيت لها rendez-vous نسيتها كامل. Justement حبيت نهضر لك على ديك المراة بالذات. واش بها؟ ما كيش تحسي بلي هاد الايامات الاخرين المراة هادي راهي قريبه منك بزاف، هي شاده فيك بزاف؟ على بالي. وما سقسيتيش روحك علاش؟ علاش؟ باينة علاش. درت الخير في وليدها ودخلت في قلبها. انت يا ما حسيتي والو من جهتها؟ ما فهمتش واش راك تقصد. دوك انت سمحي لي. الو، انا عماه. وقتاش؟ D'accord، انا جاي. يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك. ما نطولوش. صح عيشك، ميرسي. صح باباك enfin سلم نروح على البوليس. يضرب قلت له كل حاجة تسلم. الحمد لله يا ربي. هيا تفضل. تفضلوا. يعطيك الصحة. تفضلي مدام، قعدي. وراه بابا؟ درك تشوفيه. قولي لي مدام، حبيت نسقسيك، انت اللي قلتي لبابا كيسلم نفسه؟ انا ما شفتوش. هذه نقطة تنحسب ليه. تقدر تديه. تفضلوا معايا. تفضلك صحتي. مدام، باباك راه متأثر بيك بزاف. تفضلي أمل. نسيب تدخل معاه. ما يليقش، انا اخترت تدخلي وحدك. Courage أمل، courage. أمل، بنتي، بنتي، بنتي. وش بيها؟ وش رالها؟ بنتي، بنتي، وش بيها؟ أمل، بنتي، Doucement, doucement. بنتي، بنتي. كلمة كلمة، جيب لها الماء. عاونها، عاونو. طول ولا غير طول، الله يجعل الخير. رانا في العشية ومازال ما جابهاش، وتوال ما حبتش تتلاقى معايا، وبالك مازال ما قالهاش. الرقم تاعو راه عندي، نعيط له ونحي الشك. الو، مساء الخير. مساء الخير. لا بس الحمد لله. وانتوما؟ اليوم شافت باباها. غير الخير. لا خلاص دوك شوية نجيك للدار ونفهمك مليح. صح. ابقى على خير. صح. أمان، اليوم راني فرحان بك بزاف. C'est grâce à toi. وإن شاء الله تكمل الفرحة تاعك وتتلاقي مع يماك. ناسم، خيركم حيقعد لي دين في رقبتي، مانيش حنسى حياتي كاع. خلاص دوكا دخلي للدار، عندي واحد شغل نفريه ونجي. ماشي مولفه تبطح لهذا الوقت، ماشي مولفه. بالك نسيم لحقها عند يماه. يا ريت يكون داها عند يماها، يا ريت. كان المفروض يدير هذه حاجة من وقتاش. هي جات. مساء الخير عليكم. على سلامتك يا بنتي. الله يسلمك. عسلامة يا بنتي، تقلقنا عليك. يسلمك. خالتي فاطمة، عمي حمدان. خير؟ تلاقيت بابا اليوم. الحمد لله يا بنتي، الحمد لله. اسمحوا لي نطلع لشاورتي. هيا فاطمة ديالي. Voilà، على هذه اللي قلت انا خلوها يا غدوه يا غير غدوه. معليش يا وليدي، دير لي فيه الصلاح. La rencontre كيفاش كانت؟ ما نكذبش عليك، ما كانتش حاجة سهلة. وقلت لها بلي انا يماها. لا مازال ما قلتلهاش. شو انت تاني ما تقلقيش، غدوه ان شاء الله ربي يعمل تاويل. ما نتقلقش يا وليدي، ما نتقلقش، روح بغرضك. انا هذاك هو لازم نروح، نبقيكم على خير. وحيدك على خير. تفضل. تفضلك. يعطيك الصحة وليدي. يعطيك الصحة. سلامة. تلاقت مراد، لا سمحت له. أمال، أنتي بنتي. وش بيها؟ وش رالها؟ بنتي وش بيها؟ أمال، تعرف بنتي. Doucement. أمال. بنتي. كلمة جيب لها الماء. واش مراد؟ Ça va؟ توفيق، اليوم قدمت لي حاجة اللي ما نساهلكش طول حياتي. بغيت نقول لك باللي بنتك تبغيك بزاف. وانا ضيعتها. احمد ربي اللي عاودتو تلاقيتو، وان شاء الله ما تعاودش تضيعها. علاش عيط لي؟ غير الخير. كاينه حاجة في قلبي حبيت نقولها لك. لقيت غير هاد البلاصة، حاجة تاع القلب ما تقالش سبيطارات. على كل حال كيف في بلاصة مضمونه. غادي نسمع. امان، ادخل. اسمح لي دكتور، mais يسحقوك في les urgences. اني جاي. الخطرة الجاية دكتور شوف بلاصة مضمونه خير من هادي. ما العشية ان شاء الله كي ندوز لك البيرو ونحكي لك كلش. تفضلي تفضلي. اسمحي لي بنتي نسقسيك. نعم الحاج تفضل. نعم دايما نحوس على وحده تسكن هنا واسمها بهجة. تسكن لهنا عندنا؟ قالوا لي تسكن هنا، هاوك العنوان. وريني نشوف العنوان. هو بصح ما عندناش وحده واسمها البهجة تسكن لهنا. خاطرش واحد جاري شافها تدخل وتخرج منا شحال مرة. ما تقوليش فلا. شكون فلا هذه؟ لك تهضر عليها، تسكن لهنا عند la cave. يا ودي بنت عمي عندها 15 سنة ملي خرجت من الدار، وعمي الله يرحمه مات بالقنطه على جالها. اسمح لي الحاج، حتى هي توفات. الله اكبر الله اكبر، الله يرحمها. هاوليك le dossier. ميرسي، يعطيك الصحة. على بالك عيانة، ادخلي للدار تريحي شوية. نخليك وحدك؟ دوك شوية تجي نسيم. معليش نونسك حتى يجي، و déjà كنت حابة نهضر معاك. على باش نقول لك بلي عاودة كملي. معليش. مساء الخير عليكم. مساء الخير. السلام عليكم. السلام. Ça va كي مليحة سعاد؟ الحمد لله الحمد لله. ملا غدوه ان شاء الله. ان شاء الله، bye bye. سلمي على خالتي فاتحة بزاف وبوسي لي انيس. هي بلا على خير. bye bye. على خير، طريق سلامه. سلمك. اش طولت؟ الله غالب كنت مشغول. والمرض ديالك ça va ريح شوية؟ لي dans un état comateux. مش فعلا.